يضحك يضحك علي، ايش بيك؟ اني واللي نام لا الله هسه كله انزله عليك وكضه واسطره بالقاع، وكضه واسطره بالقاع، ياخذك وياخذ اخوك وياخذ اهلك وياخذ ابوك، والله ياخذكم كلكم من صغيركم لكبيركم. بس خليها ببالك، انا ما اعوفك، انا ما اعوفك. انت تالي مصيرك على هاي سوالفك، مصيرك لو سجن لو موت. انت مصيرك، مو حسبالك اخليك الله يوفقك ولو تتزوج وتكون روحك وتخلف وهاي، لا هروح احلم بيها. انا اساسا انا اخلص مكالمتي، حب لحبك اياه هذا راح يتحول كره، راح يتحول كره هذا. بس اذا تحول كره شلون البركان انفجر على حميد؟ البركان ينفجر عليك وما تتوقع، يعني والله العظيم تظل تقعد بينك وبين روحك تقول ما اتوقع مريم يطلع هيك منها، بس من يتحول كره. وتدري منو ايش راح يدفعني عليك؟ هاي الدار مداري انا اللي تحكي عليك هسه، اللي تقول لي هانيول دمرك وهانيول اذاك وهانيول بس شوه سمعتك وهانيول، هم الدول اللي راح يدفعوني عليك، بس راح يدفعوني عليك دفعه. شلون انت من دفعتني على حميد وقلت لي روح اشتكي، راح يدفعوني عليك دفعه الله ما يفكك مني. انا ما لي شغل بالفلوس، غير بالفلوس كسخت الفلوس، الفلوس انا اجيبها مو هي تجيبني. على تصرفاتك انا قاعد احكي، على تصرفاتك. ما قلت لك شيء والله، قلت لك انا تعبان مريم راح انام، ما قلت لك شيء. يعني شنو التصرفات؟ يعني اللي ينام تصرفاته مو زينة؟ دول راح يدفعوني عليك، وراح يخلون مثل ما يقولون الكلب النايم الداخلي راح يقعدونه، الوحش اللي بداخلي راح يطلعونه عليك. هذولي هسه قاعد يقولون علي ويوزوني عليك. بس انا ما تنرفزت، ما تنرفزت منه والدرب والله وكيلك، لا على فلوس ولا على ضيم. هم دول قاعد يدفعوني عليك، راح يطلعون الوحش الداخلي، يعني راح اقضي عليك وعلى حميد، مو بس على حميد، انا من اقضي عليك وعلى حميد ارتاح. الوحش اللي بداخلي راح يطلعونه عليك، حتى عليك راح يطلعونه. زين هم ذول هسه قاعد يوزوني عليك ودقوا على مود يوزوني عليك، هم راح يطلعون الوحش اللي بداخلي مثل ما رفعت على حميد دعوه ارفع عليك. ايوه مريم براحتك براحتك، تريدين تشتكي روح اشتكي، هذا هو براحتك، وبصمات عندك وروح اشتكي علي، هذا هو. ايوه مريم براحتك براحتك، تريدين تشتكي روح اشتكي، هذا هو براحتك، وبصمات عندك وروح اشتكي علي، هذا هو. وشنو؟ دير بالك مني، انت قاعد اقول لك دير بالك مني، لا تستحقر وياي كلش. ما قاعد استحقر وياك والله العظيم، قلت لك تعبان راح انام، الصبحين على خير، والله العظيم نعسان ارد انام. قاعد استحقر والله العظيم، ما قاعد استحقر. تريدني اطلع هسه اجي لك اخذ منك؟ تريد اطلع لك اجي لك هسه وطلع لي انا على الشارع، اخذ من اخوك، اخذ من ابوك، تروح اجيب لي حفاضات وحليب. تريدني اجي لك هسه بسيارة؟ مريم ما عندي غير هذا الحكي، تردين تضمين البصمة ضميها، تردين تشتكين اشتكي، روحي لله روحي، مو بس للمركز، لله روحي. خوش؟ قلت لك ما عندي، وفي مال لا ارد اصبح ارد انام، ان شاء الله ما نمت. عادي حتى لو تلطم، انا اريد فلوسي هاني. ودا لطمت، يعني شنو مثلا ودا لطمت.